أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة عهد الجن. في سنة من السنوات انتقلت عائلتي إلى منزل جديد اشتراه أبي، وأقنعنا بالانتقال إليه لأنه واسع وجميل، وفعلا أحببناه وفضلنا السكن فيه من وصف أبي وحديثه عنه. وكنت سعيدة جدا لأنني سأتخلص أخيرا من غرفتي الصغيرة التي أنام فيها مع أختي. وبالفعل ذهبنا إلى منزلنا الجديد، وكان واسع وجديد. جذب انتباهي منظر الأبواب القديمة الكبيرة والغرف الواسعة. سألت أبي لمن كان هذا البيت قبل أن نسكنه. رد أبي أنه كان لسيدة عجوز تسكن فيه بمفردها، وقد رفضت هذه السيدة أن تبيع المنزل بشكل نهائي، ولكنها وافقت فقط على إيجاره على الرغم من كونها ثرية جدا وتستطيع التخلي عنه وشراء الفلل والقصور، ولكنها تمسكت به بشدة ورفضت بيعه. استغربت كثيرا من قصة هذه العجوز، ولكن على أي حال كنت سعيدة لأننا انتقلنا إلى هذا المنزل الكبير حتى ولو كان إيجارا. ومر بنا شهر ونحن نسكنه سعداء. وفي يوم من الأيام ذهب أبي وأمي إلى السوبر ماركت لشراء بعض الأغراض، وكانت أختي نائمة في غرفتها، فجلست مع جدتي التي كانت تعيش معنا، وفكرت أن أبخر المنزل حتى أستمتع برائحة جميلة ومحادثة صغيرة مع جدتي. وفعلا بدأت أبخر الغرف والصالة وجميع أنحاء المنزل، ولكن في نهاية الممر فجأة شعرت بخوف شديد بداخلي، شعور غريب لا يتوقف ولا أعرف مصدره. وبدأت أتذكر جميع قصص الرعب التي قرأتها وسمعت عنها في حياتي، وكاد قلبي يتوقف من شدة الخوف. ذكرت اسم الله عز وجل وتوكلت على الله، ووضعت المبخرة جنبا بعد أن أطفأتها بالماء، وهربت بسرعة إلى غرفة جدتي وبدأت أرتجف بشدة، ولكنها لم تنتبه لي لأنها كانت تتابع برنامج على التلفاز. ذهبت وشربت بعض الماء وتوضأت وجلست أقرأ القرآن وأنا أبكي من شدة الخوف، ولا أعلم ما حدث بي ليدب كل هذا الرعب في قلبي، ولكن كان مجرد شعور مبهم داخلي لم أستطع الإفصاح عنه أو تفسيره. وعندما رجعت أمي من المتجر أخبرتها بما حدث، فصاحت بي قائلة: كنت ستحرقين البيت، لا تشعلين نار مرة أخرى في غيابنا. دخلت غرفة أختي وأخبرتها، فزادتني خوفا عندما أخبرتني أن الشياطين والجن من النار وتسكن بها. جلست بمفردي أفكر فيما حدث، وبدأت فكرة المس تراودني، وبدأت أشعر أنني ممسوسة، وأن هذا الشعور ليس مجرد شعور لحظة ولكنه رعب سيستمر. دخلت فكرة الجن والمس في عقلي وزادتني خوفا ورعبا. بدأت الوساوس تراودني بشكل عجيب ولا تنتهي أبدا. كنت أذكر الله عز وجل كثيرا وأقرأ القرآن لأحمي نفسي، ولكن كانت فكرة المس لا تخرج من عقلي أبدا. بدأ أبي يشعر بتغييري وشحوبي وكثرة بكائي، فدخل غرفتي وأخذ يتحدث معي حتى انهارت من البكاء. عانقني وقال لي أنه سيحضر إمام المسجد في الحال حتى يقرأ علي القرآن الكريم، ووافقت على هذا الاقتراح. وفي اليوم التالي جاء الشيخ وقرأ علي وعلى أخواتي وأمي، وكنت أشعر ببرودة شديدة في أصابعي وأطرافي أثناء قراءته، ولكن عندما انتهى شعرت براحة كبيرة. احتضنني أبي وقال لي أن الشيخ قد أخبره أنه يوجد حسد وعين، وأنه سيجلب لنا ماء مقروء عليه القرآن لنشربه يحفظنا ويحمينا من أي شر. مرت الأيام وبدأت أنسى ما حدث، ولكن بمرور الوقت بدأت من جديد أشعر بأشياء غريبة تحدث في المنزل.
كالدولاب ينفتح دون أن ألمسه، وأسمع صوت خافت يأتي من داخله ويتحرك مقبض باب الغرفة. كنت دوما أذكر الله وأحاول النوم، وأقول في داخلي أنها مجرد هلاوس ووساوس من شدة خوفي. وكانت تراودني الكثير من الكوابيس المخيفة ليلا، وكنت أستيقظ وأنا أصرخ ليأتي أبي ويعانقني في حنان ويقرأ لي القرآن حتى أنام مرة أخرى. وفي يوم بدأت أمي تشعر هي أيضا بأشياء غريبة، حيث حكت لي أنها لاحظت شيء أسود يمر من جانبي بسرعة، وعندما سألت صديقتها قالت لها أنه جن، وكانت أنوار الحمام كثيرا ما تنطفئ بين فترة وأخرى. بدأنا جميعا نلاحظ أشياء غريبة في البيت. عاد أبي إلى صاحبة المنزل، ولكنه وجدها قد توفت، وجاء أولادها وبدأوا يحكوا لنا قصتها. فهي كانت سيدة عجوز تعيش وحيدة، تسخر الجن وتقرأ كتب التعاويذ وغيرها، وكانوا يعيشون معها في هذا المنزل. ولكن مع مرور الوقت بدأ الأمر يخرج عن إرادتها، وبدأت تتأذى بشكل كبير، فقررت ترك المنزل وتأجيره، ولكنها لم تستطيع بيعه لأن هذا كان عهدها مع الجن. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من